كوكو البنات ومرحبا بكم في لاشين ديالي املوليتا. فرحانه بزاف اللي تلاقيت معكم في هاد لا فيديو هادي واللي فيها غادي ندير ان ماكياج ديال العرادات مع كثره العراس في الصيف تو سا. دونك دوكو قلت علاش ما نديرش ان ماكياج اللي يكون ساهل خفيف وديال الاعراس والسهرات. اول حاجه غادي ندير هي لا كريم هيدراتونط ديالي. كنستعمل انايا لا كريم هيدراتونط ديال بابي فيتانس انتي اوكس. هاد لا كريم هادي كنحماق عليها حيت فريمون كتعطيني بون مين. غادي ندوز ليطاب ديال الفون دو تان وغادي نستعمل هاد المره هادي لو فون دو تان بيرفيكسيون لوميير ديال شانيل. بوغ لونتي سيرن غادي نستعمل هذا اللي كاين في هاد لاباليت هادي. لي زانفورماسيون على لي برودوي كلهم غادي نخليهم لكم في لا بار دانفو. غادي نبودري لونتي سيرن ديالي. غادي ندوز للعينين عاد غادي نرجع ابخي لو تان نكملو. العينين غادي ندير ما باز بريفيري اللي هي اوربان ديكاي. غادي نخدم بلا باليت كاي شادو. غادي ناخذ هاد لا كولور هادي غادي نديرها في لو كرو د لا بوبيير. ان بانسو يكون شويه فلوفي. لا باز ديال الريوسيت ديال الماكياج ديال العينين هي انه لي فار يستومباو مزيان. ضروري البنات ضروري انكم تستومبيو لي فار مزيان. هاد لو فار هذا حطيته بريسك على لا بوبيير كامله مي غان اكسونتوي في enfin c'est pas le creux de la paupière mais juste la couleur de transition. c'est-à-dire باش ما يبقاش يبانوا هذوك لي ديماركاسيون غادي نديرو في لا كولور دو ترانزيت. هاد لي فار هادو ديال هاد لا باليت هادي فريمون كيتستومباو مزيان. اي دونك ابري غادي ندوز لهاد لا كولور هادي اي بان بانسو ان بو بلو بريسي كو الاول. غادي نابليكي لا كولور. لا باليت الي هيبر بيغمونتي دونك البنات خاصكم فريمون تمشيو بشويه مع هاد لا باليت اللي عندهم هاد لي باليت. دايوغ البنات اللي ما عندهمش هاد لي باليت هادو كاينين دي دوطخ باليت اللي يكونوا فيهم بحالهم لي كولور. دونك vous n'êtes pas obligé d'avoir la même palette. juste le fait que انكم يكون عندكم لي ميم كولور تقدروا تخدموا بهم. vous n'êtes pas obligé يكون عندكم la même palette. et donc هنا plus précisément في le creux de la paupière غادي نجي وغادي ندير بدي موفمون سيركولير في le creux de la paupière en dépassant juste un petit peu. البنات il faut vraiment estomper les فار خاصهم يتستومباو مزيان. الا ما كانوش لي فار استومبي مزيان المكياج كيكون زيرو. غادي نحبس هنايا مع لا باليت ديال كايلي اي غادي ناخذ لا باليت ديال بيكا كوزميتيكس. غناخذ هاد لا كولور هادي اللي هي راه دايره ليها السواتش في انستغرام. سي اون كولور ايريزي. هي نورمالمون سي اون باليت ديال لي بلوش هاد لا باليت مي هذا il est super irisé. انا ما كيعجبونيش لي بلوش ايريزي دونك ما يصلحلياش لانايا نديرو كوم بلوش. غادي ناخذ بيديه وغادي نجي غنبدا نحط في لا ماتيير. حيت هاد لو فار هذا من الاحسن يتحط باليد عاد يتستومبا حيت لو بانسو كيجيب لي بحال ما كيهش لا ماتيير مزيان. et donc du coup انا je préfère vraiment نديرو بيديه عاد ابري نجي نبدا نستومبي. هو il est hyper pigment. باغي غادي ندير في الجهه الاخرى. فوالا وغادي ناخذ لو بانسو ديالي الاول اللي كنت خدمت به وغادي نستومبي باش نحيد لا ديماركاسيون ما بين لو فار الاخر اللي حطيت واللي قبل منه. مي غنستومبي جوست الفوق ما نحاولش نقيس لا بوبيير موبيل. دونك غادي نجي ندير لو ايلاينر ديالي.
دونك فوالا هادشي اللي عطى بعد ما حطيت لو ايلاينر ديالي. دابا غادي نقاد حجباني اور كاميرا وغادي نرجع معكم. دونك فوالا البنات بعد ما قاديت حجباني غادي ندوز دابا ليطاب ديال الماسكارا. غادي نرجع ندوز لو تان. اول حاجه غادي ندير هي انني غادي نحاول نبودري لو تان ديالي كامل. صافي بعد ما بودريت لو تان ديالي غادي ندير شويه، غادي ندير الكونتورين وغادي ناخذ هاد لا كولور هادي وغادي نديرها في الفوق وغادي نديرها اوسي في نيفي. غادي نرجع لا باليت بيكا وغادي ندير لو بلوش لا ميم كولور اللي درت في لا بوبيير موبيل غادي نديرها في لو راتيل انفيريور. ensuite غادي ناخذ ان بانسو بريسي حاجبي وشويه فوق منه، غير داكشي اللي بقى في لو بانسو، شويه في هاد البلاصه في النيفي وهنايا في لا ريدوني في لارك دو كوبيدون. وغادي ناخذ ان بتي بانسو و غادي ندير ايلاينر في حنيكاتي في العظمه. صافي دابا غادي ناخذ ان روج ا ليفر، غادي نبقى في لي ميم طون وغادي ناخذ ان روج ا ليفر شويه بحال ما عرفتش كيفاش نوصف لكم لا كولور. خذوا ان روج ا ليفر جونغ شنو ما بغيتو. انا ما بغيتش ندير شي حاجه اللي تكون مجهده بزاف، واخا انا عزيز عليا لي روج ا ليفر مجهدين، مي انا قلت اليوم بغيت ناخذ ان روج ا ليفر اللي يكون ما مجهدش بزاف. فوالا دونك المكياج ديال اليوم هادشي اللي عطا.